الانسان قال لكم كل راع يكون على رعيته. الانسان يرعاه، هو مسؤول، يكون مسؤول على الناس. عاش الاسرة الملكيه، عاش الامير مولاي الحسن، عاش مولاي رشيد، عاشت الاميرة لاله خديجه، عاشت الاسرة الملكيه. عاش، عاش. حنا كنقول المشكل ديالنا، علاش كيكرفسونا؟ علاش كيعذبونا؟ هذا الطوموبيلات الفاخره والناس كياكلوا ديال الناس وديال الفقراء. الميزانية الاولى قالوا لي مشات، الميزانية الثانية قالوا لي مشات، الميزانية الثالثة قالوا لي مشات. حنا كنطلبوا غير منهم يعطونا ديالنا اللي عطانا سيدنا وكبر بينا وعطى لهاد الناس المسؤولين. سيدنا ماشي غادي يمكن ليه غيبقى يحضر مسكين. هذا اش غيدير؟ راه بحال شي دري عطيتيه شي سخره كتقول ليه وصل هاد الامانة لاهليها. هاد الناس ما كيوصلوش الامانة لاهليها، كيخشوها في الجيب، كيوصلوها لجيوبهم. حنا ولينا معاقين، معاقين ذهنيا ومعنويا وماديا، ولا عقليا لا، باقي عندنا الحمد لله العقل ديالنا وباقي واعيين. علاش باقي عندنا العقل ديالنا؟ باقي الحمد لله وشاكرينه، باقي واقفين معنا الناس ورجال بلاد الله سبحانه وتعالى. تحية نضالية مساكين. وعاش الملك، احنا عاشت الاسرة الملكيه. احنا كنشكروك سيدنا، حنا ما نعطيش الخير ديالك، حنا عطيتينا واديت الواجب ودرت الخطاب، ولكن الشفارات المسؤولين راه ما ادوش الرساله، راه والو ما ادوش الرساله. وكنطلب من الناس المسؤولين، اذا كان عندكم شعارات وعندكم شي وجوه علاش تحشموا، راه حنا ولادنا ضايعين. انتم ولادكم كتعنيو الطير وحنا ولادنا في القصدير، ولكن الحمد لله بخير على خير، وكنشكر الساكنة ديال المدينة القديمة وكل شيء، والله يصبركم والله معاكم وشكرا. وهكا خير، الله يجازيكم. هي كلمة واحدة المدينة فاسدة، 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 هي كلمة واحدة المدينة فاسدة. يا مدير يا مسؤول، هادشي ماشي معقول، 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 يا مدير يا مسؤول، هادشي ماشي معقول. هاك هاك بركة، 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 وبالحضرة بركة، هاك هاك وبالشفرة بركة. عاك عاك بركة.